عاجل عاجل، اكتشفوا قبل قليل بان بهاي الصورة دافيد انشيلوتي، ابن انشيلوتي المساعد مالته. قال له: يا ابي، الفريق جاي يموت. تدري انشيلوتي ايش رد عليه؟ اعاده شهداء. ولك بعد ايدي فليك، شوف شوف شلون راح الفليك غاضب، علمك وانطاك درس تكتيكي بحياتك ما تنساه. ولك انت تعرف والدنيا كلها تعرف، يلعبون على مصيدة التسلل، ما عرفوا تتعالجها. 12 مرة وقعت بالتسلل انت ولاعبينك، ليش؟ ولك هسه من وراء فليك ومن وراء فليك هذا العبقري اللي هو افضل مدرب بالعالم حاليا، حتى النسوان اللي كانن ما يعرفن التسلل شنو، هسه عرفوا شنو التسلل. براس من؟ براسك انت يا زوج يا انشيلوتي. اي والله العظيم كلمة حق تقال، برشلونة افضل فريق بالعالم شئنا ام ابينا. ولحسن حظنا خسرنا بس 4، والله العظيم يعني ال4 باخر سنوات صارت عادي.